دابا دا النهار الاول اللي بارطاجيت معاكم. وهذه اول وجهه ديالنا اللي هي الشفشاون. هذا هو المطبخ المتواضع ديالنا، البوطه كتخرج من هنايا، درنا الماء. شوفوا معايا شحال صافي، واو الماء صافي. شنو النصيحة اللي تعطي للناس اللي مازال عمرهم داروا بحال هاد ال trip؟ ضروري ما يجربوها، خص الواحد يخرج من ال comfort zone ديالو. ياك، ويجرب شي حوايج باش الله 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 الله. كي جاوكم هاد البيضات هاد؟ طيب فوق الفاخر وغيتكال في هاد المنظر هذا، شي بالزوينه الطبيعه. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو غادي يكون مختلف على كاع الفيديوهات، حيت ان شاء الله غادي نديروا واحد ال trip، وهذا ال trip ما غاديش يكون عادي. غادي نديروه بهاد الفان هادي اللي كتشوفوا ورايا، غادي ندوروا المغرب كامل، واول بلاصة غادي نمشيو لها هو الشمال. غادي تعيشوا معايا اجواء واعرين، غنمشيو لبزاف ديال المدن، غادي نباتوا وسط الطوموبيل هادي، غادي نطيبوا وسط منها، وغادي نبارطاجي معكم كلشي. لهذا ما تنساوش تخليو like وتابوناو وفرجه ممتعة. هاد السلسلة غتكون احمق سلسلة غادي ندير في يوتيوب. شنو هو هذا؟ هذا van caravane ديال التسافير، ولكن هذا قديم. حنا دابا كاينين في مدينة مراكش، جينا باش نريكيبيري واحد الفان اللي غادي تعيشوا معايا واحد l'expérience واعرة بزاف. لهذا تبعوا الفيديو ومازال غادي نشرح لكم بزاف ديال الحوايج. ومن ورا ما غنوصلوا للدار ان شاء الله غادي نرتاحوا ونعسوا، نريكيبيريو شوية هاد 3 السوايع اللي غنضربوا من مراكش لتماره، وغادي نبارطاجي معكم كلشي اللي كاين هنايا في الفان والتجهيزات قبل الرحلة اللي غادي تكون احمق رحله، اننا غادي نمشيو نديرو tour على المغرب كامل. حنا دابا في l'autoroute، ما بقى لينا والو، ساعة ونص وغادي نوصلوا لتماره باش نبريباريو الامور ديالنا. يا ربي تيسر لينا، مازال غنديروا بزاف ديال الفيديوهات وغندوروا المغرب وغنكتشفوه مزيان. كثرة الحرارة راه كتشعل العافيه، اما كيطفيو فيها رجال الوقاية المدنيه، تحية لهم، راه طفاو تقريبا كلشي هنا. شوف شحال ديال العافيه، الحرارة الحراره. تخيلوا انا نوريكم شحال الحرارة هنايا، 43 في الحراره، ومراكش راه كانت فيها 49. كي قلت لكم في الطريق غنبداو في préparation ديال الجميع ديال ال trip ديالنا. اول حاجة بدينا بها هو هاد الطاجين هذا اللي غادي تبقاو تشوفوه بزاف. هذا ما تفهموش غلط، هذا راه ديال الكوزينه، ولكن راه كاين الاخر. هنا كاين بزاف ديال الحوايج اللي غادي نبارطاجيهم معكم حاجة بحاجه. دابا تقريبا شي 12 ديال الليل، غنحاولوا نستفوا داكشي كامل اللي جمعنا، بحال دابا مثلا هاد ال supérette وهادشي كامل غادي نحاول نستفوه بحال هكا. هنا عندنا ال dessert، ال dessert غادي يدار في الثلاجه. هذا papier hygiénique غادي نحطوه هنا، حيت راه كاينه عندنا الزيت العادية والزيت العود. هاد ال supérette هادي غتانستالا هنا في هاد البلاصة هادي. هادشي باش زوين راه كتسد، هادي كتسد مزيان، ما يمكنش طيح شي حاجة. عندنا الفاخر حيت غنبقاو نديرو الشوا، نديرو الطواجن بالفاخر. عندنا البوطه، خصني نوريكم البوطه حقها. هاد الفاخر هذا ماشي ضروري زعما تخشيه في شي بلاصة تسد عليه. وهاي البوطه ديالنا، بوطه باش نشعلها لكم كدير هكا et voilà، نقدروا نطيبوا ونغسلوا المواعن هنا. مازال عندنا بزاف البلاكارات خاويين، مازال نقدروا نجيبوا على الحاجة. مازال هادشي كامل اللي درت هنا ستفت هنا نقدر نهبطو كامل لتحت صراحة. هنا عندنا الثلاجة، الثلاجة غنديروا فيها داكشي اللي كيخسر. درنا الحليب ها هو، نديروا مثلا ال dessert حتى هو، ها هو ال dessert. الثلاجة تبارك الله كتهز. عونك يا قلبي صبار، ما عنديش زهار، هاد المحنة راه قوتني. وحنا دابا officiel بدينا في ال trip ديالنا. اول شروق غادي نشدوه في الطريق. حنا غاديين في الطريق ان شاء الله لشفشاون. سعد المجرد عندك اخويا تشدنا ب copyright، بلاتي بلاتي بلاتي، تنكملوا اليوم. وديك الساعة شوفوا معايا المناظر هنايا. دابا وقت الحصاد، مشى الصيف، مشى الربيع، شوف الدنيا كيفاش دايرة. يا سلام، مادام رانا على اللور ونا شاد الطريق، الشيفور متحمس بزاف لل trip، والله حتى متحمس بزاف. يا ربي تيسر ولا تعسر، ان شاء الله نعيشوا مغامرة واعرة وغادي تعيشوها معايا. قربنا ان شاء الله لشفشاون. كنت واقف في واحد البليصه نعست صراحة، ضربت بواحد النعيسه. دابا غادي نوريكم الاجواء كيفاش كندير فاش كنفيق الصباح، كيفاش كنغسل وجهي. واخا يلاه ناعس ساعة ونص، ولكن يعني فيما وقفت فيما قال لي راسي كنوقف وكنعس. هادشي باش زوين الكرفان، المياه باردة. غادي نغسلو وجهنا دابا مزيان باش نتوقدو ونقادو شي فطور نفطرو، ديك الساعة نكملو الطريق ديالنا. هادشي باش زوين الفان. هكا ونكون غسلنا وجهنا. صباح الخير عليكم. دابا نقادو شي فطور يكون هو هذاك، شي براد ديالاتي قاد لينا الراس. غادي نحاول نقاد كليسه كنشوفو في الديكور، وريهم الديكور. بركه، صافي. باش تعرفوا المدام عندي كتسهى. ها قبلوا على هاد التصوير هذا، قبلوا عليه. هي كتعلم معايا. عندنا هنايا ال matériel، براد ديال اتاي. هذا هو المطبخ المتواضع ديالنا. البوطه كتخرج من هنايا، درنا الماء كيسخن، عندنا السكر، عندنا اتاي، عندنا كيسان. دابا غادي نطيبوا واحد البيضات. نشلو المقيله ديالنا. غادي خصنا ضروري زيت العود، ضروري. نشعلوا البوطه، المقله تسخن، نقصوا لها شويه. ها هي زيت العود ديالنا. كتعيشوا معايا واحد الاجواء انا براسي يلا اول مرة كنعيشها مع راسي. الله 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 الله، كي جاوكم هاد البيضات هاد؟ اتاي ها هو راه واجد، قالت باش ما نتحرقش ندير هادي. شوفوا معايا اتاي، شوف خصنا نرجع دغيا للبيض. شو اتاي، شو اتاي، وهاد المنظر هذا يا سلام. عاشو هاد الفطور في هاد البلاصة لا يقدر بثمن والله. انا يلاه كنعيش l'expérience وكنتعلم، وفي نفس الوقت كن partager معاكم وما كنبخل عليكم حتى شي حاجة. هادي اول جليسه غادي نديرو في ال trip ديالنا. صراحة كانت واعرة واعرة، فطور واعر، مازال تابعينا غدا، تابعنا عشاء، تابعنا الطرقان. والطريق ديال الشفشاون صعيبة، الناس اللي دازوا منا راه يكونوا عارفين، كلها virage ات، والطوموبيل عندنا حنا متقله، الفان راه متقله بزاف. دابا 11 ديال النهار، يا نهار يلا غيبدا. فينا نوقفوا ان شاء الله، غادي نقادو الغديوه ديالنا. بعد عناء طويل وصلنا بالكرفان ديالنا الاول وجهه اللي هي شفشاون المدينة الزرقاء. غادي نقطع نوريكم واحد المنظر الجميل هنايا. خصكم تعرفوا 13 عام ما جيتش لشفشاون، لدرجة انني نسيت عليها كاع. واو يا سلام، انا مازال ما دخلناش ليها غير في الطريق، قلت علاش لا ما نوريكمش مدينة شفشاون من هاد البلاصة الجميلة. باركينا لتحت وغادي نطلعوا لواحد البلاصة سميتها راس الماء، سميتها راس الماء. وهذه اول وجهه ديالنا اللي هي شفشاون، جينا غادي نكتشفوها، غاديش نجلسوا فيها بزاف، غادي نكتشفوها دغيا دغيا وغادي نمشي. يمكنش هاد الماء شحال بارد، وقال الثلج كيذوب وكيجيب هاد الماء، ما يمكنش شحال بارد، فرق كبير ملي كتبرد ياك. دابا انا تخليني كل شوية كنبرد راسي، ما نحسش بهاد الحرارة ياك. واعرة هاد المعادلة، شات القلوبه كاملين كنهديهم لك. صراحة اماكن ناضيه وواعره، تستاهل انكم تجيو لها وتضربوا عليها الطريق والله. والماء ما يمكنش تبقى فيه، باز ليهم كيعوموا، انا ما قدرتش ن supporter، غنطلع. يلا يلا ما تخافيش، يلا والله ما تقيسك، يلا ثقي فيه. دابا شو خايفة من الحل، هادشي زوين هنايا. هنا كيجيو العائلات كياكلوا، تقدروا تجيو تاكلوا. عرفتي درتي design ات واعرين. عرفتي هنا باش كثرة الماء ما بارد اش كيديروا؟ كيحطوا الفواكه مثلا الدلاح والليمون حاطينه في الماء، الماء بارد ما تنقدرش نبقى فيه. شوفوا معايا شحال صافي، واو الماء صافي، يا سلام على مناظر هنايا عندنا في المغرب. أوه، كي كيتلاح. خرجنا من شفشاون تغدينا فيها، ودابا غنمشيو ان شاء الله لواد لاو باش نباتو في camping-car ديالنا. نعسنا فيها واحد القيلوله، نقول واحد ساعتين، ما ارتاحيناش مزيان، ولكن دابا غادي نمشيو باش نباتو في واد لاو، باش غدا غادي نفيقو بكري مع غادي تشرق الشمس، غادي نفيقو وغادي نمشيو نضربوها بواحد العومه. وهاد الطريق اللي كتفصل ما بين، اللي كتربط ما بين شفشاون وواد لاو صعيبة، فيها virage ات، وعلى ما اظن ثاني مرة غنديرها في حياتي، ولكن هاد المرة بالفان شوية صعيبة، حيت انا ما مولفش الفان، اول expérience، وكنحاول ن partager معكم كلشي. بحال دابا شوفوا هاد ال virage هذا، تبارك الله، غتغلط الله يرحمك، وعا باش الطريق مضيقه كتدي وتجيب، تبارك الله الجبال قداش. انت ملي كتسافر بحال هاد التسافيرات كتشوف عظمه الخالق كيفاش سبحان الله العظيم خلق هادشي وتقاد الجبال، كتبقى تشوف الطبيعة كتبقى تقولها سبحان الله، كتحس براسك لا شيء في هذا الكون. وقفنا في هاد البلايصه هادي اللي واعرة بزاف، شوفوا معايا الاطلاله كي دايرة هنا، يا سلام. عندنا الدوش ها هو، غادي نضربها بواحد التدويشه، يا سلام. دابا هذا النهار الاول اللي partagé ت معاكم، ما يمكنش شحال عشت من حاجة لحد الساعة، l'expérience واعرة 100%. ومع واد لاو بقات ليا ليه شي 18 دقيقة نقدر نبات هنا، حيت هنايا كاين camping كيبلاصيو فيه الطوموبيلات، نقدر نبات. دابا نمشي نضرب واحد العومه، نشوف واحد القنطرة كيفاش دايرة، قادينا بالخشب باش تقدر تقطع للجهة الاخرى، ونمشيو نضربوا بواحد العومه والماء نقي، صراحة الماء نقي. هنا خطر، غندير واحد. جوج، واحد، جوج، ثلاثة. وبارد. هذا هو الواد ديال لاو، ها هو هابط من هنايا. عملنا فيه البارح، راك شفتوا بتنا في هاد البلايصه هادي. كاين هنايا الناس مخيمين، كاين بزاف ديال الناس مخيمين هنا. قادينا الفطور ديالنا، صبنا حوايجنا حيت كاين الماء، عمرنا الماء حيت راكم عارفين الماء، حنا عندنا citernes ديال الماء هنا غير صغيورين، عمرناهم، غسلنا المعينات، جمعنا شوية الفان، كنا ناعسين، قادينا الفطور ديالنا. ما صورتوش لكم حيت قديت لكم واحد ال reel في انستغرام. غنمشيو نكملوا الرحلة ديالنا، غنوصلوا لواد لاو، غادي نتغداو وغادي نساليو هذا الفيديو هذا باش نبداو واحد المغامرة اخرى اللي فيها البحوره. هذه كان فيها غير الواد، شفشاون، الفان. هاد البلاصة هادي غتسولوني بشحال بتنا فيها. هاد البلاصة هادي بتنا فيها ب 25 درهم، خلصت 25 درهم باش بت في هاد البلاصة الزوينة بالفان. جينا لواحد البلاصة اللي شوفوا معايا كي دايرة، يا سلام. هنا غادي ندوزو هاد النهار هذا. عندنا ال camping-car ديالنا، هو نشدو لكم من بعيد باش تشوفوا شوفوا كيفاش قادينه. قادينا en face لهاد الواد اللي كاب في البحر، هذا راه واد لاو، ها هو راه كاب في البحر، البحر en face لينا. شي شوية غنمشيو نديرو تبحيره. دابا نهزو الكريسيات ديالنا ونمشيو نديرو واحد الجليسه لهيه، جليسات بحال هادو قدام الواد، ومعايا المدام. غادي نقادو طاجين ديال الدجاج، نحطو الدجاج ديالنا، ها هو الدجاج اللي غادي نديرو، وعلى منظر. وقدامنا هنا الواد، وماشي غير الواد بوحدو، والواد وقدامو البحر. نقردو دابا البصله ديالنا، الطاجين هو غادي كيوجد، ها البصله دارت. دابا غادي نزيدو العطريه. عرفتو هاد الطاجين هذا غيطيب فوق الفاخر وغيتكال في هاد المنظر هذا. واو واو، ما عندناش بريكه، غنشعل بهادي. واو، هاي العافية ديالنا غتشعل دابا. صافي دابا نحطو هذا غيشعل، ما غادي يجي فين يشعل هذا، غنكونو حنا déjà قادينا الطاجين ديالنا. المجمر ديالنا راه شعل، دابا غير غنشحرو الطاجين ديالنا فوق البوطه هنا، ضروري نشحروه مزيان ونديرو ليه العطريه. عندنا العطريه كاملة، نديرو شوية زيت العود، شوية زيت العود ضروري. انا متاكد غادي يجي احسن طاجين في العالم، شي بالزوينه الطبيعة. انه الطاجين يا ساده يبقبق. خليو دابا يطيب على راحته، خصنا ننفسوه شوية. وهذه هي الحياة ديال ال trip. ودابا شوية غندخل باش نتبرد، نضربها بواحد العومه هنايا ونجي نجلس مبراد. الطاجين هو وجد في هذا المنظر هذا، ذوقي وردي عليا الخو، باينة خير. واو. حنا ال camping-car ديالنا ها هو، ما غاديش نباتو هنا، غادي نمشيو لوجهه اخرى ان شاء الله. شو الخبز كيفاش كنسخنوه. دابا غادي نشدو واحد الطريق اللي شوية صعيبة، غنتجهو ان شاء الله للجبهه. كاين واحد ال camping-car تما فين غادي نعسو هاد الليلة هادي، تما غادي نسالي لكم هاد الفيديو هذا. المهم تنوصلو ونقادو العشاء ديالنا ان شاء الله، نوصلو بالسلامة. حنا بدينا في الطريق اللي كتربط ما بين واد لاو والجبهه، وهنايا واحد المناظر واعرين. هاد الطريق هادي الناس اللي دازو منها déjà راه فيها virages اللي شوية صعاب، ولكن ان شاء الله دايزه بجهد الله. ولكن راه طريق اللي فيها مناظر واعرين، نلقى الفرصة ونوقفوا ونوريكم شوية ديال المناظر. ولكن راه على طول هاد الطريق، حيت هادي طريق وطنية رقم 14 واللي على الساحل، واللي هي الوحيدة اللي كاينه اصلا، ما كايناش كاع l'autoroute ولا شي طريق اخر. هاد الطريق هي الوحيدة اللي كتربط ما بين الجبهة وواد لاو. الناس ديال المنطقة اللي ساكنين هنايا والطاكسيات راه كيمشيو طايرين في الطريق، تبارك الله عليهم والله. حنا راه ما كندوزوش منا كل نهار، ولكن راه غادي. شحال باقا لينا؟ باقا لينا تقريبا ساعة وعشرين دقيقة باش نوصل. الطريق عامرة. واش هادو واقفين ولا الطريق عامر؟ شوف الناس فين واقفين. انا غادي. هادو عرفتي اش دايرين؟ ستاسيوني. وهابطين للبحر. مستاسيونين في الشارع وهابطين لهاد البحر هذا. منع الوقوف والتوقف وكل شيء واقف. كنستمتعوا بهاد المناظر هادي، يا سلام. مول الطاكسي ما صبرش، دوبلنا في الخط متصول هانية. حنا غاديين بالقانون، غاديين ب 60. واحد الهبطه ما يمكنش كيفاش دايرة باش نهبطوا لواحد ال camping. شوف، واو، واحد الغروب، يا سلام. دابا غادي نهبطوا، غادي نباتوا في هاد البلاصة الرائعه، يا سلام. ولكن راه هبطه انتحاريه، البلايص زوينين خصك تهبط لهم بحال هاد الهبطات، يا سلام. ايوا هاد البلاصة هادي سميتها تغزه. غادي نساليو من الفيديو ديالنا بهاد الغروب الزوين. واو على غروب، سبحان الله. هادي سميتها تغزه. باقي لينا تقريبا من هنا للجبهه واحد 18 دقيقه، وفي الجبهة غادي نبداو فيديو اخر ان شاء الله. لهذا غنقول لكم تهلاو. حطينا ال camping-car ديالنا هنا في هذا ال camping، تقريبا 100 درهم الليله، فيه الدوش، فيه الضو، فيه الطواليت، فيه كل شيء. وغادي نساليو من هذا البحر الزوين اللي سميتو تغزه. كي جاتك هذه الرحلة لحد الساعة؟ expérience زوينه، كتستاهل انها تعاش، surtout انها اول مره. اول مرة؟ اول مره. واو، دابا اول مرة غادي ديري بحال هاد ال trip معايا انا؟ اها، اول مره. عجبك؟ عجبني بزاف. شنو الحاجة اللي عجباتك بزاف وشنو الحاجة اللي كنتي خايفة منها؟ اكثر حاجة زوينة هي انه ما كاينش programme، داكشي غادي. اللي كان غير غاديين. شنو هي الحاجة الخايبه؟ ما عرفتش فين غاديين. الحاجة الخايبه، في الاخر ديال داك الليلة ولفت. هذيك الساعة الاولى كنت في شكل، كنت مخلوعه من كل شيء. صعيب تبات في camping-car، كتبقى تقول ناري راني ماشي في امان، ماشي بحال ملي كتكون في الدار ولا تكون كتبات في الدار. انا براسي اول مرة غندير بحال هاد l'expérience هادي. وحتى لهنا غادي نساليو الفيديو ديالنا. تهلاو في راسكم، ما تنساوش تخليو like وتابوناو وتسناو الفيديوهات الجايين في هاد الرحلة هادي.